طيور؟ سأكرر ذلك كاعتذار. تبدين شابة سيدتي. تبالغ سيد ساتو. لا، ليست مجاملة، إنها الحقيقة. أخجلتني سيد ساتو، المجاملة تشعرني بالحرج أحيانا. لا داعي للشعور بالحرج سيدتي. ياه، إنهما مرحان مع أنهما في هذا العمر. انظري إلى الشجرة سيدة ساكاموتو. فعلا بدأت الأزهار تتفتح أخيرا. كيف حاله؟ بخير، أهلا يا آكو. آكو؟ أين تارو؟ لا زال نائما. لاحظت أنه هادئ جدا هذا اليوم وهذا رائع. آكو، قولي لي، هل اعتدت حياتك كأم؟ أخبريني. ما زلت أفسد بعض الأمور، أليس كذلك يا أمي؟ ما رأيك؟ لا، أنت أم ممتازة. لا تبالغي. أحضر لنا السيد ساتو هذه النباتات، ألا تبدو لذيذة؟ هذا لطف منك، تبدو كذيل الثعلب. تسمى شموع الثعلب في أماكن مثل أموري وأشيكادا. حقا؟ كيف تعرف؟ إنه يعرف الكثير عن النباتات. لقد سمعت الكثير عنك من أمي. ماذا تقولين آكو؟ لم أقل شيئا. تبدو أمي محرجة. أحضر للسيد ساتو شيئا يأكله. حاضر يا أمي. تفضل يا سيدي، آمل أن تعجبك. شكرا لك يا آكو. الطقس بارد، لكن تفتح براعم أشجار الخوخ يبشر بالربيع. ليتني أستطيع رسمها. آكو، هذا ليس وقت الكلام عن اللوحات الملونة. صحيح، آسفة. الثلاث الباردة والأربعة الدافئة. ماذا يعني هذا؟ تعابير قديمة، أي عندما تمر 3 أيام باردة ويتبعها 4 أيام دافئة، فهذا يعني اقتراب الربيع. أعتقد أن أبناء هذه الأيام لا يعرفون شيئا عن هذه التعابير. آسفة، كان علي أن أعرف. عليك أن تعلمي يا صغيرتي أن نبات شموع الثعلب تبعث في الإنسان الرغبة في تطوير نفسه. أجل. عندما كنا صغارا كانت الرموز والتعابير أساسا في تخاطبنا. إنها أبلغ من الكلام المباشر، ويفترض عندما تحبين شخصا أن تحرصي عند انتقاده على انتقاء التعبير المناسب. أجل، أختار كلماتي لانتقاد جان تشان. أفاق تارو. عن إذنكما. لا بد أنه كبر الآن. بالفعل، فالأطفال يكبرون بسرعة كبيرة يا عزيزي. أفهم هذا. هذا السيد ساتو العجوز. آكو، عيب أن تقولي العجوز. أنا آسفة. ولد لطيف، وتستطيع الوقوف أيضا. ليس بعد، ولكن يمكنه أن يتدبر أمره إذا ساعدته قليلا بذراعك. تارو، تدرب على الوقوف. آكو، الطقس جميل اليوم، لم لا تأخذين تارو في نزهة قصيرة؟ بدأت براعم شجر الدراق في حديقة سيد يوشيدا بالتفتح، سيحبها. أمي، سأذهب فيما بعد. آكو، براعم الدراق جميلة جدا. فهمت. عن إذنك يا سيدي. تفضلي. يا لغبائي، تأخرت حتى فهمت ما تريد. إنها ماهرة في استعمال الرموز، ليتني مثلها. تارو، ما رأيك أن نخرج في نزهة؟ سيد ساتو. طيور؟ سأكرر ذلك كاعتذار. آكو، هذه أنت؟ بالغت قليلا. انظر إلى البراعم والأزهار وهي تتفتح. أترى تارو؟
أزهار دراق جميلة جدا. أليست جميلة تارو؟ رائحة جميلة. تعال لنرى. أزهار الغار. أليست رائحتها جميلة؟ بنفسج. أزهار زعفران جميلة. تليم. مرحبا. آسفة لعدم الاستئذان. لا بأس يا عزيزتي. شكرا. آكو، أنت تحبين الأزهار، ومن يحب الأزهار لا يمكن أن يكون إنسانا سيئا. لا لا لا. تارو، عليك ألا تقطف الأزهار أبدا. لا تقلقي يا عزيزتي آكو، خذيها معك. على كل حال أنا كنت أفكر بأن أقدم قسما منها لسيتسوكو. أنا آسفة جدا سيد يوشيدا. خذيها أرجوك، واختاري زهرة لك أيضا إن شئت. ألن يزعجك هذا؟ على الإطلاق، تفضلي وخذي بعضا منها. شكرا لك يا سيدي. كلها جميلة، أليس كذلك؟ سيد يوشيدا، بعد إذنك أريد أن أخذ البنفسج. اختيار موفق سيدتي. تفضلي. شكرا. مرحبا أمي. أهلا آكو. أين السيد ساتو؟ لقد غادر لتوه. طلب مني السيد يوشيدا أن أعطيك هذه. يا لجمالها. أصدقاؤك لطفاء جدا يا أمي. طبعا لأنهم جيراني وأصدقاء الطفولة. وأنت أيضا محبوبة جدا. مساء الخير. أهلا بك. هل العشاء جاهز؟ طبعا. تفضل، نبات شموع الثعلب مع صلصة الصويا. واو، تبدو شهية. أمك أعدت هذه الصلصات اللذيذة مع الطبق الرئيسي. الطبق الرئيسي هو قواقع البحر. قواقع البحر؟ قواقع البحر تجلب الحظ، فأي نصف تختاره يطابق الجزء الأصلي تماما، ويقال بأن الأزواج يجب أن يكونوا هكذا، لهذا كان الناس يأكلون هذا السمك في كل عرس. حقا؟ كما جرت العادة أن يأكل العريس منه، بينما على العروس ألا تأكله في العرس. إذن لن أكله أمي؟ بالطبع ستأكلين، كان هذا في الأعراس القديمة فقط. جيد. أمي تحب المزاح كثيرا كعادتها. صحيح، لقد نسيت. أزهار البنفسج؟ أتعلم ماذا يقول البنفسج؟ ماذا يقول لمن ينظر إليه؟ هيا قل، هيا. ماذا يقول؟ احذر يا جان تشان، هيا. أنا لا أعرف. إنه يقول أرجوك فكر بي دائما. ماذا؟ شيء جميل أن ترتبط المشاعر بالأزهار، أليس كذلك يا أمي؟ ما رأيك؟ نعم. لطيف أن يتلقى المرء أزهارا مختلفة من أشخاص مختلفين، ولكن بماذا يشعر المرء عندما يتلقى الكثير من الأزهار؟ قولي يا أمي. الجو حار، سأفتح الباب. تعالي وانظري أمي. إنه زعفران. لمن هذا الزعفران؟ رائحته جميلة جدا. أتساءل من سيحضر لك أزهار الزعفران في المرة القادمة؟ أزهار الزعفران ترمز إلى الأبدية، أليس كذلك يا أمي؟ ما رأيك؟ كيف عرفتي؟ أنت من علمني هذا يا أمي. تارو انتبه، يا إلهي، تارو يا صغيري. سأتذوقها. انتبهي، أترين هذا ما يصيبك من مضايقة الناس.